مرحبا يا جماعة، جاي اورجيكم احلى واغرب واهضم بياع فيك يا سوريا، عمو حسن. وينه عمو حسن؟ السلام عليكم. نحفان يا زلمة، متغير، عامل عضل. لا عضل ولا شيء. بعد قصص البنات على الفيسبوك والمعجبات وكذا، طلع روحنا الكرش، زبطنا العضلات. لا تنزع سمعتنا، الله يوفقك. والله المعجبات كلياتها. والله يا عمي، لا والله الحمد لله. شو قصته لعمو حسن؟ والله لا قصة ولا شيء. انت قصة شو ولا قصة يا زلمة؟ والله لا قصة ولا شيء. امتى نشرت أول فيديو على فيسبوك؟ من 4 سنين. شو خطر لك؟ والله ما انت عم تدور على انك تنشر بضاعتك بطريقة سريعة. okay. هي الفيسبوك اسرع شيء للعالم. okay. وفيك تساعد الناس توصل للناس باسرع شيء وببلاش، لا انت دافع ولا هن دافعين. okay. ايه الحمد لله، وانتشرنا الحمد لله. بجوز اجت لعن صدفة، اجت هي شغلة صدفة يعني. كنت متوقع اسم عمو حسن هيك يعمل؟ لا والله ما كان متوقع. كنت انا حاسب حساب انه انا يكون عندي 10,000 نسمة انه يجوا لعندي، بس اكثر من هيك والله ما طلبت. ايه والله الحمد لله يا ربي. اليوم 100,000 نسمة و200,000، الحمد لله يا رب. ملايين على ال views، الحمد لله والله. سؤال، شو انعكاس الفيسبوك على شغلك؟ يعني هل كان في تحسن؟ اي الفيسبوك معلم اعطاك 1000%. الحمد لله، الحمد لله يا ربي. طبعا عم بسألك هذا السؤال لحتى نحمس العالم انه مثل ما عمل عمو حسن استغل ال social media. اعمل اعمل اعمل، كون صادق مع الناس واعمل اللي بدك اياه. هلا ليك انا ما كثير بميز، بس شفت في حدا ثاني بيقلدك كانه. الحمد لله، اذا في عالم عم تقلدك معناتها انت بلدك عم تنهض. اي حدا بيغار من حدا بالشيء ايجابي مكسب معك، مو مع يعني مكسب مع المواطن. اليوم انا شو بدي احلى من هيك؟ وانا قاعد ببيتي بيجيني المنتج، بتفرج عليه، بعرف سعره، بقول لمرتي خدي روحي جيبيه وتعالي. لا لا ان شاء الله لبن مصفى قديش هذا سعره مناسب، روح جيبيه. هذا تسويق بالنهاية. إيه. تعال نصور مع بعض اعلان لقطعه من القطع اللي عندك. طبعا هلا اذا بدك تعمل تصويره شو بتعمل؟ هلا انت اول شيء بدك تدور على قطعه يكون سعرها مناسب للناس. ايه. وبنفس يعني تدرس كل شيء، يعني تدرس القطعة الحلوة وبنفس الوقت السعر المناسب. انت السعر عندك على الخاص ولا مثل باقي الصفحات؟ لا لا، سعري على العام، ما عندي انا خاص. ما عندي خاص. بدي اشتري كنزه من عندك. 15,000. سعر الكنزه عندك 15,000. ايوه، كنزه ب 15,000. okay. بتحب تاخذها slim fit فيه، baggy فيه، X large فيه، 5 X large فيه، medium فيه. هلا في ناس بقى بيقول لك انا قطعه 15,000 ما بلبسها، بس في عالم كثير بتلبسها. اليوم عندك معلم. انت بتتفاصل؟ لا. لا دغري يعني هلا بضل عم فاصلك تحسب لي ب 12 ولا لا؟ انا هي جايبها مثلا ب 13 و200 الف، يعني انا بربح فيها 1800 ليرة، حق الكيس 800 ربحنا فيها 1000، غير خدمتها طبعا. طبعا طبعا. okay، صور لي يعني ورجيني شو بتعمل ليطلع معك هذا الاعلان. السلام عليكم يا اخي، نحن بنشتغل بالميديا ما بنعرف نعمل مثلك. لا بتعرفوا والله ما بنعرف نعمل مثلك. اعطينا اعلان يلا. السلام عليكم يا اخواتي، اليوم معلم الكنزه، اي كنزه ب 15,000، medium، large، X، XL، تعال نقي اللي بدك اياه وخدها، ما حدا بيناقشك، قيس وشلاح والبيس قد ما بدك، والمحل قدامك، امتى ما بدك تعال ونحن بخدمتك، قيسها وزبطها ويا سلام ويا عين، والله معك، والله يسر امورك. سعرها 15,000. ليش بتوقف على البضاعة ايام؟ ما بوقف انا، لا يعني أنا. بتعمل عجقه بس قصدي بالبضاعه، مو انت هداك بنط، لانه بسرعة هداك لازم عليه بنط وبيعمل حركات، انت بطريقة بنعرضهم له هاي الكنزات قدامكم يا اخي، هي الوانها 5 6 الوان، 10 الوان، 20 لون، وكل موديل وكل وقطعه مناسبة تقعد معك تقضي معك، يعني عرفت؟ وبس ما بنعمل شيء، يعني ما بنكذب على حدا، اهم شيء الكذب ما بنكذب، الحمد لله امورنا تمام. تفضل ارجيك شو عم نبيع نحن. يلا. صار مشهور بالطريق عمو حسن؟ الحمد لله. يعني بيوقفوك، بيتصوروا معك. كثير كثير والله الحمد لله. اليوم معلم بنطلون الجينز وين ما رحت تحت ال 70 و80 الف ما في. صح. عند عمو حسن بقد ايه؟ عندي ب 45. تعال فرجيك بس موديل. يلا ورجيني موديلات. اليوم انت معلم عم نعطيك بنطلون جينز تاخده يضل عندك سنة وسنتين، فل ليجرا وحلو البنطلون وبينلبس يا سلام يا 45,000، واذا بصير له شيء جيب لي اياه من هون لسنتين جيبه، ما عندي مشكلة انا. شو احلى، حياة الشهرة ولا حياة المو شهرة؟ هلا بدي لك على شغله، موضوع الشهرة هذا وضع ثاني. يعني اي حدا بتكون ماشي بدك تتخبى، بدك تتخبى من حدا بيلقطك، مين ما كان. والله عمو حسن شفناه عم يلقطوك انت؟ ايه الحمد لله. يعني عم يلقطوك هون هون والله هون هون. متجوز انت؟ الحمد لله. اوعى لك اذا متجوز اوعى. كم مرة متجوز؟ خليها سري هذا. خليها شكله الاسرار كثيرة يا عمو حسن. والله معلم في اشياء ما فيك تفوت فيها عشان يقول لك، لانه تبعات ال social media، ايه لكان هذا متجوز اربعة، هذا متجوز كان معه مصاري، هذا معه، الواحد عرفان وجع حدا. ليك اخر سؤال قبل ما نتيسر نتركك، لانه بالله صور لنا في جماهير ورانا هون. انت حسن؟ لا انا زين. انت زين. عمو حسن، ليه عمو؟ قريب يعني للناس. قريب للناس. اليوم انت بتسمع بعمو بتطمن. اي شيء بيطمنك. اي مشروع بديته باسم ظابط بيمشي طول عمره. وكون معك يعني. انت اليوم عمو حسن الاولاد بيحبوني اكثر من الكبار. اليوم عمو حسن شافوه كأنه شافوا الجنة. الله هيك يا رب يوفقهم ويوفق حياتهم. الله يوفقك عمو حسن. انا كنت مارق حبيت سلم عليك واقول لك انا يعني ما بدي هلا اقعد جاملك وتجاملني، بس انا فخور بانه انت استخدمت ال social media. لاول شيء انا سمعت من جيرانك انه ما حنحكي بالتفاصيل، مروا بمحنه وانت كنت واقف جنبهم. بضلني واقف، ولهيك اجيت الحمد لله سلم عليك، ولحتى اقول لك الله يرزقك ويوفقك وكتر لنا فيديوهات ان شاء الله. سلام، يعطيكم العافية جميعا.